دوك الصحافات ديال الجزائر اصاحبي، دوك الناس ديال الجزائر اللي كيديروا واحد الصفحات في الفيسبوك وكيبقى يهضروا. الله عليك يا ابن الكاميرون مثلا، مثلا هذا مثل. اليوم يشكر الجزائر، تا اش فيكم ما يتشكر اصاحبي؟ واش نتوما صاحبي من نيتكم اصاحبي؟ واش نتوما بغيتو تقارنوا راسكم مع المغرب؟ راه حنا فايتينكم اصاحبي بالاف السنين اصاحبي. راه التفكير ديالنا ماشي بحال التفكير ديالكم. وتا الشعب اثروا عليه دوك الشراف، دوك البنادم 90 عام اصاحبي. تا اش بغى يفيدك واحد عنده 90 عام اصاحبي؟ باش غيفيدك واحد عنده 90 عام اصاحبي؟ مابقاش عنده طموح اصاحبي، فهمتي؟ تا حنا بشر اصاحبي. تتصور دابا شانقريحه ناعس في الليل شارب اصاحبي، ما عرفت شنو شارب، الدواء وشارب مخلط اصاحبي. بنادم اصاحبي ولا كيدير les couches وباقي كيحكم فيك اصاحبي، حتى اللي le jeune اصاحبي، حتى اللي باقي شاب اصاحبي، واش فهمتي؟ تا صاحبي راه عقلنا حنا تربيتنا، حنا تربيه الملوك اصاحبي، فهمتي؟ راه تا العقليات مختلفة صاحبي، راه ما يمكنش لكم نتوما تقادوا معانا، فهمتي؟ لانه العقليات مختلفة خويا، فهمتي؟ العقليات حنا التربية ديالنا حنا ماشي هي التربية ديالكم اصاحبي. نتوما خرج عليكم اصاحبي دوك الشياب اصاحبي، دوك المراض اصاحبي، بنادم شيب اصاحبي، واش فهمتي؟ هذوك بحال عندكم نتوما، حنا راه ولاو شادينها بريردات ديال في القهوة وكيلعبوا الروندا، وفهمتي؟ راه ما خدامين حتى حاجة هذوك اصاحبي، واش فهمتي؟ تا زعما راه دابا كيجي بحال بونيف. البارح كنتفرج في واحد الفيديو قال لك جاب القران وحلب بالله، قال لك انه الحدود ما تحل الا يوم القيامة. انت شكون اصاحبي مدسرك تحل الحدود اصاحبي؟ انت مريض ولا مالك اصاحبي؟ حتى انا ما محتاجين لك تحل الحدود اصاحبي. واش كيصعبك حنا كنموتوا بالجوع ولا شنو؟ ولا حتى حنا اصاحبي راه تفاوتنا، فتنا ديك القضية ديال نوضو نطالبوا بالخبز، وراه حنا شبعانين خبز اصاحبي. حنا راه باغيين الصحة وباغيين التعليم وباغيين كنطالبوا بشي حوايج اللي هي كبار من داك الشيء اللي كتفكروا فيه نتوما. نتوما باقيين كطالبوا بالماء صاحبي. نتوما الواحد راه الامنية ديالو هو يكون عنده الماء 24 ساعة في الدار، فهمتي؟ ومقارنين روسكم معانا حنايا صاحبي، راه بالي شوية صاحبي زعما في شكال والله العظيم عقليتكم، والله الا كنتاسف اقسم بالله. وبونيفه صاحبي انت كتبقى تهضر بيديك صاحبي بنت صاحبي، ترجل شوية صاحبي. راه الدم ديالنا حنا راه ماشي هو ديالكم اصاحبي، حنا راه بشكال عليكم اصاحبي. راه تبغيها حتى ولا تكرهها، راه كنبقاو المغاربة فريدين من نوعنا اصاحبي، فهمتي؟ حنا راه حتى الحقوق ديالنا بغي كنوضو نطالبوا عليها، راه كنطالبوها، كنهضروا، راه عندنا حرية التعبير اصاحبي، راه كنهضروا. تنوض غدا تهضر يجيك والله ما قلتيش داكشي اللي خصو يتقال، غدا يدوك الحبيب بيسا معلم. نتوما راه شي كيشد شي اصاحبي، راه داك اللي عندنا المواطن البسيط عندنا فهمكم اصاحبي، واش فهمتي؟ العالم ولا كيضحك عليكم اصاحبي. نتوما كتبقاو زعما والله العظيم زعما والله الا الصراحة، والله الله يدير لكم شي تاويل ديال الخير الصراحة. والله كنتاسف على هادشي اللي واقع عليكم والله العظيم. زعما ما زعما خويا نتوما ما عرفت والله ما عرفت زعما والله ما كيفاش كتعيشوا اصاحبي. ترى زعما عقليتكم اصاحبي راه مازال اصاحبي، راه حنا فتناكم اصاحبي بالاف السنين اصاحبي، فتناكم لانه حتى المستوى الوعي طالع عندنا حنا بزاف، فهمتي؟ المستوى ديال الوعي طالع عندنا حنا بزاف زايد، وانتم عارفين صراحة، واخا كتهضروا راه عارفين انتم بانه المستوى ديال الوعي ديال المغاربة طالع عليكم بزاف، عارفينها في كل شيء، واش فهمتي؟ زعما اش نقول، الله يحسن عوانكم وصافي. تترجلوا شوية زعما، ترجلوا شوية صاحبي. وبنادم اصاحبي راه النقاش اصاحبي خص يكون مستوى عالي، فهمتي؟ تقدموا في النقاش. انا زعما صراحة شي مغاربة ديالنا، شي يوتيوبر تيك توكيين زعما كيبقاو فيا، لانه كيهبطوا ال niveau معاكم وكيبقى يتناقشوا معاكم، لانكم نتوما ما عندكمش عقل، ما غتفهموش داك الوعي اللي كينهضروا به حنا. واش كيصعب لكم روسكم نتوما؟ زعما العالم باقي عايش في الجاهلية ولا شنو؟ ترى الناس راه صاحبي راه مشات اصاحبي، الناس راه كتفكر ما عرفت فين اصاحبي، راه الناس راه مشات بعيد اصاحبي، الناس راه كتفكر في شي حوايج اعمق من داك الشيء اللي كتقولوا. تا تصور رئيس ديال البلاد اصاحبي جاي كيهضر على قال لك عنده ثلاجه ديالو، هذه قديمة شوية ولكن لا ندخلها ماشي مشكل. المهم ما علينا، هذه قديمة شوية ولكن المهم باقي العاطي يعطي، هما سبحان الله العظيم ما كيتطوروا زعما الصراحة، فهمتي؟ والثلاجه قال لك الدولة الوحيدة في العالم اللي عندها الثلاجة ديالها ما فيها حتى شي حاجة جاية من الخارج. حتى هنا ثلاجه صاحبي الله يهديك، حتى الناس كتصنع الاقمار الاصطناعيه، الناس كتصنع ما عرفت شنو، الناس خدامه بالذكاء الاصطناعي، الناس ما عرفت فين صاحبي كتفكر اصاحبي. انت باقي كتفكر في الثلاجة صاحبي. راه تا السي عبد المجيد راه والله القسم انت مدير ديال المدرسة، والله تا بزاف عليك الصراحة الله، والله العظيم بديك العقلية اقسم بالله راه مدير ديال المدرسة، والله تا كي عندنا حنا مدير ديال المدرسة عليك انت. كتلقى حنا شي مدير ديال المدرسة فايتك انت بالاف السنين اصاحبي. تا شنو زعما انت ما كتقدموش، نتوما ما كتزيدوش لقدام، انت زعما ما كيفاش تربيتكم اصاحبي؟ سبحان الله العظيم، الله يعفو عليكم والصراحة. او مقابليننا حنايا فهمتي، تنبحوا. ترى اللي كاين اصاحبي، راه الصحراء في مغربها والمغرب في صحرائه. وحنا المغاربة ما تبقاو تفكروا ديك القضية ديال، لانه الصراحة باللي كان مؤخرا كان ذاك الاضراب ديال جيل زيد، نضتو كتشجعوا كتهيجوا بنادم فهمتي باش تفشلوا كاس افريقيا. حتى حنا راه واعيين اصاحبي، راه الشعب كنطالبوا بحقنا، ولكن راه مستحيل نمسوا البلاد اصاحبي، راه مستحيل نمسوا الدولة فهمتي. ولا شتي شي واحد دار فينا داك الشيء راه غنديوه لربي وبالحقوق ديالو. شي حنا حتى كتخرج الاطار القانون كتمشي وكيشدوك المخزن وكيديوك وغتمشي وغتحاكم محاكمة عادلة وغدوز ديالك الحبس ديالك بعدل، ما كاين زعما شي حاجة اللي. وانتوما راه بنادم ما كتشدوه كيمشي بابا ما كيعاودش يخرج من الدنيا، ما عرفت فين كديوه اصاحبي، كتحرقوه ولا ما عرفتش كديروا. حنا راه حتى الانسان كيمشي للحبس راه كنمشيو نحاكموه قانونيا، راه ما كنتعداو على حتى واحد فهمتي. اللي دار شي حاجة هذا راه كيمشي. نتوما صاحبي راه بنادم كيدير شي حاجة كينوض يهضر مشى فيها صافي الله يعاون صافي، لا نعت فيه شنقريحه مشى. نتوما باقي كيحكمكم بنادم اصاحبي داير les couches اصاحبي، عنده 100 عام اصاحبي. حتى اللي عنده 100 عام باش غيفيدك انت كشاب؟ يلاه واحد عنده 100 عام يعني الطموح سالا، راه خص يحكمك شي واحد اللي عنده طموح فهمتي، خص يحكمك شي واحد عنده طموح، عنده رؤية بحال صاحب الجلاله الله يشافيه والله يخليه لينا، بحال مولاي الحسن اللي معقدكم تا هو الله يخليه لينا، والله يخلي الاسرة العلوية كاملة. زعما راه مستحيل توصلونا حنا تربيه الملوك اصاحبي فهمتي، حنا راه تربيه الملوك، راه حنا مربين واحد التربية راه فتناكم بسنين اصاحبي. راه خصكم راه الانسان شوف، راه المشكلة هو واحد باللي كيكون غلط وكيقول لك انا ما غلطش، كيبقى يدافع على الغلط ديالو. راه خصكم تجلسوا الارض اصاحبي، خصكم تجلسوا الارض وتقولوا ودي اراد المغرب باش فيتنا، واشنو دار هاد المغرب باش فاتنا، باش تستافدوا اصاحبي، خصكم تستافدوا منا. نتوما راه خصكم تكونوا حنا قدوة ديالكم اصاحبي، نكونوا حنا حيت جيرانكم وعندنا مشاركة في الدين وفي يعني زعما حنا والجزائر زعما راه بحال بحال، ولكن اللي حكموكم خرجوا عليكم اصاحبي، كلخوكم اصاحبي بزاف اصاحبي. انت كتصور واحد اصاحبي كيهضر انا كمواطن بسيط وعادي، راه كتجيني هضرتو في شكل اصاحبي. راه عبد المجيد ديالكم راه والله القسم راه كنهضر معكم خذوها مني خوت الجزائر من القلب والله العظيم، راه مدير ديال المدرسة راه مثقف عليه وواعر عليه فهمتي. راه حنا هذاك عبد المجيد اللي كيحكمكم التومه اللي كيقرر في المصير ديالكم، راه في المغرب حنا ما يعطوش مدير ديال المدرسة فهمتي، يعني مدرسه بزاف عليه. بحال هذاك عندكم التومه يلاه كيبقى كيكون ساكن في شي immeuble وكيبقى مقابل داكشي ديال ال syndic وداكشي ديال هاد الجريدة، المهم كيبقى يدير بحال هاد الحوايج هادو فهمتي. شي درب، شي ماشي درب، درب بزاف عليه، شي immeuble فيه شي 12 appartements كيبقى مسير، ها الناس كيديروا ليه خاطرو مع الكبر ومع السن. وهذا message نتمناو يوصلكم، هادشي اللي كاين.